أبنتقل أبو سلمان للقبعة الثالثة والأخيرة، قبعة المستشار في الديوان الملكي وعضو مجلس شؤون الاقتصادية والتنمية. أول شيء ودي أعرف إيش يعني مستشار في الديوان الملكي؟ وإيش طبيعة الأعمال؟ هل تداومون في الديوان ولا ما تداومون في الديوان؟ يعني إيش يعني مستشار في الديوان الملكي؟ طيب هذا سقراط من إذاعة 8، وأنا عمر الجريسي أستضيف قادة التحول وأحاورهم حول رحلتهم في تحقيق أهداف رؤية السعودية 2030. ضيف حلقتنا اليوم هو المستشار في الديوان الملكي ورئيس لجنة برنامج التحول الوطني ونائب رئيس صندوق التنمية الوطني الأستاذ محمد التويجري. بكل القبعات الثلاثة كان حوارنا اليوم. بدأنا بقبعة التحول الوطني وتحدثنا عن أول شيء مجلس الشؤون الاقتصادية والتنمية وكيف يناقش هذه الأمور وعلاقته بلجنة الاستراتيجية وعلاقة لجنة الاستراتيجية ببرنامج التحول الوطني وبقية برامج الرؤية. وبعد ذلك دخلنا على البرنامج نفسه، فهمنا إيش فكرته، إيش أهم ما تحقق في الفترة الماضية، هل لما ما ينجحون في هدف معين يمديهم يغيرون المؤشر ويعدلونه زي ما سووا في هدف شبكة الصرف الصحي وانتم كرامة، وليش عندهم هدف زيادة نسبة المرأة في سوق العمل اللي حققوا أكثر من المستهدف، بينما في شريحة من المجتمع يقولون هذا قاعد يأثر على فرصنا إحنا يا الشباب. فنقلنا وجهة النظر هذه وإن كنا قد لا نتفق معها بالضرورة. وبعد ذلك دخلنا على صندوق التنمية الوطني، فهمنا إيش الفكرة من هذا الصندوق وإيش علاقته بالصناديق التنموية اللي موجودة زي الزراعي والعقاري والصناعي وغيرها، وفهمنا وش الإضافة اللي سواها لما أنشئ. وكذلك تكلمنا عن الصندوق الجديد الوليد اللي هو صندوق البنية التحتية، آخر الصناديق اللي نشأت من صندوق التنمية الوطني. وفي الختام في آخر محور تحدثنا عن إيش يعني مستشار في الديوان الملكي، هل هو منصب فخري ولا في مسؤوليات مرتبطة فيه. تكلمنا عن بعض رحلات سمو ولي العهد إلى كوريا واليابان وعلاقة ضيفنا بهذه الرحلات وبعض المواقف والأحداث اللي خلال هذه الرحلات. وكذلك تكلمنا أو ختمنا حوارنا بتجربة الانتخابات في منظمة التجارة العالمية اللي كان ضيفنا مرشح لها ولم يتمكن من الفوز. كيف كانت ردة فعل ولي العهد بعد ما تلقى خبر عدم فوزه وإيش قال له بعد هذا الخبر. أترككم مع الحوار. حياك الله أبو سلمان، شرفتنا ونورتنا. حياك الله عمر. أبو سلمان، أنا كنت أسولف مع أحد زملائك السابقين، زميل عمل معك عن قرب، وقلت له عطني قصة الناس ما تعرفها عن أبو سلمان. فقال لي أذكر مرة المرات كنا نستقله زيارة لإحدى الدول وكنا مجتهدين نبغى نسوي المسار الخاص حق كبار المسؤولين وكذا فناداني ووبخني، قال يا أخي لا تنزعون مني إنسانيتي، خلوني أمشي مع الناس، خلوني أدخل مع البوابات، خلوني أمر في المسارات العادية. فمن ذاك الوقت من سمعت القصة وأنا أبغى أسألك، هل البروتوكولات الوزارية تنزع من الوزير إنسانيته؟ هذا طبعا يعتمد على الوزير ويعتمد على الشخص. هذه أشياء لها يعني مرجعية وطريقة حياة وتفكير. لكن أنا في اعتقادي إذا أنت مسؤول وما تعرف وش صاير على الأرض ما في داعي تصير مسؤول صراحة. وهذا يعني يعطيك أحيانا فرصة أنك تتكلم مع الناس، تسمع آرائهم، تسمع أفكارهم طريقة مباشرة يعني. فهذا حاجز، أنا أعتبر أن البروتوكولات فيها نوع من الحاجز لأي مسؤول صراحة. وكلمة مسؤول يعني مسؤولية، يعني لازم يكون عندك اطلاع ومعرفة واستماع للناس. فأنا أذكر هذه الحادثة صراحة. أنا عرفت أجل منه الزميل، عرفته زين. عرفته، هو زعل علي أصلا. قال لي لا احنا في مهمة رسمية وكذا، وحقيقة كان وقت كورونا بعد. يعني أنا ما وبخته، بس قلت له يعني أنت تشتغل معي وتعرف وما في داعي للأشياء هذه، بس مشت. وأتذكر أن نفس القصة هذه كنت أسولف مع أحد الوزراء اللي عنده بروتوكولات عالية، فقاعد أقول له
وش فلسفتك؟ ليش تحرص على هذا الشيء؟ قال أنا بالنسبة لي ما يعني لما أحضر للمكان أو لما أستقبل أحد أنا ما أمثل نفسي، أنا أمثل المنصب اللي فيه هذا النوع من المسؤوليات وفيه هذا النوع من الالتزامات. فهذه الأشياء ما هي بلي أنا شخصيا، هذه للمنصب. فما وتروح إذا راح المنصب. أنا أعطيك يعني قصة شخص آخر كان يعني في منصب كبير جدا، وقال يوم تقاعد وترك المنصب حس فراغ كبير، لأنه كان في واحد يشيل له الشنطة وواحد يفتح له الباب وواحد يعمل له كذا. أنا شخصيا أعتبر الأشياء البسيطة هذه صراحة ريفريشنج، يعني ترجعك لإنسانيتك وبساطتك، ومهمة جدا إنك ما تفقدها. وبرضو على الجانب الإنساني سيرتك أبو سلمان مثيرة، أنك بدأت عسكري ثم قطاع خاص ثم قطاع عام كقائد في ملفات اقتصادية وملفات تنموية. فإيش اللي علمتك هالقطاعات الثلاثة ما بين الطيار والمصرفي اللي يقود أحد أكبر بنوك المنطقة أو العالم في المنطقة، وكوزير ومسؤول عن ملفات؟ والله شوف يا عمر، أنا أعتقد إنه يعني في الحياة عموما وفي بيئة الأعمال ورسم السياسات الثابت يعني الوحيد هو التغيير. حنا تعرف يعني حياتنا فيها تحديات وفيها، والشخص اللي دائما يقعد في يعني منطقة الراحة ما يتطور. ودائما نشجع الناس والموظفين إن اطلع من منطقة الراحة حقتك، تحدى نفسك، اقتحم شيء جديد، ابدأ شيء جديد، فكر. طبعا وهذا جزء من المشكلة أنك أنت لازم تشتغل، يعني عشان تحول أو تبدأ بشيء جديد لازم تعمل، تشتغل، تتعلم، تسأل. فأنا دائما أقول إني محظوظ جدا، وهذا من خير البلد صراحة. أنا اشتهيت أكون طيار وأنا شاب صغير أبو 18، صرت طيار، وبغيت أصير مصرفي وأدرس ماجستير في المملكة، ودرست وصرت مصرفي. بعدين الحمد لله كمسؤول عندي الفرصة وجتني الفرصة لكن الأساس أنك أنت تحاول دائما يكون عندك تطوير للذات، تطوير للنفس، اقتحام شيء جديد بالعمل. طبعا مش مغامرات هي ولا والله. بس يعني من الطيران إلى الطيران على فكرة، شوف أنا في الصناعة المصرفية قابلت كثير جدا رؤساء تنفيذيين كانوا ضباط بحرية وضباط طيران وضباط في الجيش. هذا شيء متعارف عليه في الغرب بالذات، إنه دائما العمل العسكري يعلمك الانضباط، روح العمل، الفريق الواحد، الالتزام بالقواعد والقوانين، احترام القيادة. وطبعا الطيران بالذات في القطاعات العسكرية المختلفة فيه سكيل عالي مختلف عن تتعامل مع ماكينة معقدة، تتعامل مع تكنولوجيا، تتعامل مع يعني تخطيط لمهمة وأهداف ولازم تصل لها بوقت معين. ففكر فيها كذا إنها حقيقة كانت قاعدة كبيرة جدا لطريقة التفكير. بس وش الشرارة اللي خلتك تنتقل من هنا لهنا؟ أبد والله، هي فرص، يعني فرص. ويعني أنا طموح بحب طبعي وأحب يعني أقتحم شيء جديد وأفكر، لكن الحمد لله أفتخر جدا بتجربة الطيران. توجت بمشاركة في حرب الخليج عام 91. شاركت في الحرب حوالي 34 رحلة. نعم. الحمد لله يعني خدمت الوطن فيها ودافعت عنه. لكن الأهم في تجربة الطيران هي لا يزال فيني هذا الطيار، يعني لا يزال فيني هذا الانضباط، لا يزال فيني هذا يعني الأهمية الوصول للهدف، لا يزال فيني أهمية عمل فريق الواحد. تعرف أنت في الطيران إذا طرت مع مجموعة يهمك حياتك لكن حياة زميلك أيضا مهم جدا. فهذه لا تزال داخلي ودائما يعني أرجع لها في مواقف كثيرة. ولو بطلب منك درس طلعت فيه من القطاع العسكري ودرس من القطاع الخاص ودرس من القطاع العام، وش بتكون هالثلاث دروس؟ القطاع العسكري بدون شك هو الانضباط. أنا ما أقدر أتأخر على الموعد، لا يمكن، يعني إلا ظروف. وأنا أشهد يعني ما شاء الله في تسجيل حلقة على الموعد. ظروف قاهرة صراحة اللي تخليك تتأخر، فأنا ملتزم بالوقت في الاجتماعات اللي أديرها. إذا قلت ساعة يعني ساعة، نخلص في ساعة وهكذا. فهذا موضوع الانضباط والالتزام ما في شك درس كبير جدا للإنسان، خاصة في بداية حياته. تعرف حنا صغار وشباب دائما يكون يعني عندك نوع من الرغبة في الحياة أكثر، فإذا تعلمت هذا بدري ينفعك
لمدة طويلة. هذا درس القطاع العسكري. القطاع المصرفي بالذات هو قطاع متنوع. يعني البانكر، احنا اللي نسميه بانكر، تلاقي يوم يشتغل مع قطاع الطاقة، ويشتغل مع قطاع الاتصالات، ويشتغل مع قطاع البنية التحتية، بحكم العمل هذا يطلع على المنظومة بشكل كامل، ويبدأ يتعرف على البزنس بطريقة أقوى. ليش؟ لأنه يقرض، البانكر يقرض. فأنت ليش تعطي القطاع هذا فلوس أو الزبون هذا فلوس إلا إذا كان عندك دراسة كافية بالريسك، بالمخاطر، بالعائد، فتبدأ تفكر بطريقة شمولية، لأنك مسؤول عن هذه الأموال أنها ترجع بربح معين. فيمكن الدرس الأساسي هو أنك دائما تفكر بالمنظومة الشاملة، وكيف تفكر في الصفقة أو العميل أو بطريقة شاملة، بحيث أنه تضمن النجاح والعائد والربح. في القطاع الحكومي الحقيقة هي يعني حجم المسؤولية. دائما احنا أي شيء نعمله بشكل يومي تفكر هذا وش بيأثر على المواطن، وكيف أثره على البلد، وكيف أثره على الاقتصاد، وكيف أثره على النمو. فتأخذ الموضوع من جهة أنك مسؤول، ونتائج عملك هذه لازم تكون ملموسة على الناس، على المواطن، على القطاع الخاص، على يعني المستثمر وغيره. وهذا مدخل جيد أبو سلمان عشان ندخل لصلب حوارنا اليوم. احنا نستضيفك وسعداء بهالاستضافة لثلاث قبعات: قبعة رئيس لجنة برنامج التحول الوطني، وقبعة نائب رئيس مجلس إدارة صندوق التنمية الوطني، وقبعة المستشار في الديوان الملكي وعضو مجلس شؤون الاقتصادية والتنمية. فحنمر على هالثلاث قبعات خلال الحوار، وخلينا نبدأ وفي قبعات أخرى، بس في قبعات أخرى بعضها صعب نحكي عنها لكن خلينا نبدأ بقبعة التحول الوطني. أول شيء ودي أعرف الكواليس والأجواء. أنت انضميت للحكومة في 2016، هذه كانت تقريبا بداية يعني بداية الإطلاق للرؤية وللتحول الوطني. الورشة بادئة من 2015، لكن في هذه اللحظة بدأت الأشياء تظهر للناس. ودي أفهم أبو سلمان العقل المدبر والمنفذ لهذا المشاريع التحولية اللي هو مجلس الاقتصاد والتنمية. ودي أفهم وش هذا المجلس، لمن يرجع، كيف طريقة العمل فيه، وإيش علاقته ببرنامج التحول الوطني، ومنها ندخل على البرنامج. طيب طبعا يعني أنا لو سألتني بصفة شخصية يعني عن أهم الإنجازات في الرؤية، أو من أهم الإنجازات في الرؤية، كان قلت لك طريقة الحوكمة، وطريقة اتخاذ القرار، وطريقة المتابعة والأداء أو قياس الأداء. أنا أعتقد أنه هذه سمو سيدي ولي العهد حقيقة أقولها ضربة معلم، لأن كل شيء بيصب هنا، كل شيء قرار في النهاية. فالمجلس الشؤون الاقتصادية والتنموية هو أحد ذراعين تبع مجلس الوزراء. فمجلس الوزراء الآن عنده ذراعين أو جناحين: جناح اقتصادي تنموي، وجناح أمني وسياسي. الأمني والسياسي ما هو حديثنا اليوم، حنا حديثنا الاقتصادي والتنموي. هذا المجلس هو المظلة الكبيرة للقرار، وفيه تقريبا 20 صاحب قرار. طبعا هذا جزء أنهم عدد كبير ويمثلون جميع القطاعات في الدولة، وفيهم ناس مستقلين، يعني تفكيرهم مستقل وشامل، يعني ناس مثلي، يعني يفكر في التنمية، يفكر في حقيبة وزارية مثلا. بالضبط. وهذا يعني يعطي المجلس قوة، لأن دائما الوزير المعني بالقطاع يحاول يدافع عن قطاعه، ويحاول يأخذ أكثر، ويحاول. المستقل يقول لحظة شوي، ترى أنت ما فكرت في الصورة الكبيرة في هذا. ونعطيك أمثلة كثيرة، يعني مثلا إذا جاء نقاش، والله حنا بنسوي مشروع بنية تحتية في قطاع المياه، وتكلفته إكس، تكلفته كذا، وهنا واحد يقول أنا برضو عندي بنية تحتية، أنا في الاتصالات. من الأهم، من اللي والله يعني المواطن يستفيد منها أكثر وبسرعة، مستثمر إذا جاء وش يفكر فيه أكثر، وهكذا. فالمستقل دائما يفكر، يقول ترى لحظة شوي، فيه هنا بعد شيء مهم، ويبدأ مثلا التوافق. المستقل دائما يقود إلى توافق، بحيث أنه والله 60 40 60 50 50 وهكذا.
لكن غير إنه المجلس والمظلة اللي يصير فيها القرار في تحته ذراعين، واحد استراتيجي وواحد تنفيذي، شيء اسمه اللجنة الدائمة، واسمها كده دائمة يعني منعقدة بشكل مستمر، ولجنة استراتيجية اللي هي تفكر بالبعد طويل المدى. خلاص اللي حرك المجلس الاقتصادي هي فريق الأمانة، وهو فريق متمكن قوي عنده أدوات كثيرة ويستطيع أن يتابع كل القرارات هذه بشكل يومي. يعني تخيل حنا اليوم ترى نوقع بعض القرارات بالآيباد، خلاص ما عاد في يعني خبر الورق والأشياء هذه، وهكذا في أشياء كثيرة تساعد. فالمنظومة سهلة. مجلس الوزراء مجلس اقتصادي، مظلة متينة فيها استقلال، فيها ديبيت، فيها نقاش، فيه لجنة تنفيذية تابع القرارات تدرسها بالتفاصيل، ولجنة استراتيجية تقول البعد الاستراتيجي كذا. خلصنا. هل نقدر أبو سلمان ناخذ مثال لشيء ولد في مثلا أو نوقش في اللجنة الاستراتيجية كيف يصعد أي استراتيجية قطاعية أو مناطقية تمر بالإجراء هذا؟ يعني مثلا عسير منطقة مهمة وعدد سكانها كبير وفيها صراحة فرصة يعني عظيمة جدا، وتنوع جغرافي وطاقة كبيرة جدا يعني للتنفيذ. فالمسؤول أو أمير المنطقة يضع الاستراتيجية حق عسير ويروح للجنة الاستراتيجية. اللجنة الاستراتيجية هذه تطحن يعني مع المسؤول هذا، ليش سويت كذا؟ ليش 5 سنوات؟ ليش المبلغ هذا؟ طيب ليش ما فكرت كذا؟ طيب وش دور القطاع الخاص؟ طب كم نسبة النمو؟ كم وظيفة تبغى؟ ويتحدوه ويروح يرجع. تمام. في بعض الأمور الفنية تروح يبغى لها قرار فوري، يعني ولو الطريق هذا مهم، البنية التحتية هذه مهم، تروح ذولي للمطبخ حق العمليات اللجنة الدائمة تقول لا والله هذه ما تنتظر الاستراتيجية. الاثنين هذه تصب في المجلس الاقتصادي والقرار يتخذ. وافقنا على صاحب الملف، وافقنا بعد ما اللجنة الاستراتيجية وافقت، وبعد ما قال والله خلاص عملياتيا أنا أموري تمام، المجلس الاقتصادي يشوفها في شكلها الشبه نهائي ويتحداه برضه أو يتحدى القطاع، فتأخذ دورة فيها كل ما تتخيل. وكيف يدير سمو ولي عهد النقاش في مجلس اقتصاد التنمية؟ هل يتاح لكم أنكم تبدون آراء مختلفة؟ يعني في اجتماعات كثيرة جدا ومطولة، وسمو الأمير صراحة يعني دائما يحرص يعني أنا شفته في عشرات المرات إنه يسألك حتى يعني وش رأيك يا فلان، ودائما يعني في انضباط في المجلس بحيث أنه يعني الفرصة تعطى لصاحب القطاع أو الاستراتيجية بحيث أنه يعني يعطي وجهة نظره، لكن في المقابل إذا في أحد عنده أي تحدي أو أي وجهة نظر أخرى توضع على الطاولة. وهذه الأمانة اللي قلت لك عليها قبل شوي دورها صراحة يعني حتى يعني تتابع الأشياء هذه، تنشط النقاش. وكيف اتخذ القرار إذا كان في آراء مختلفة؟ القرار أبد يعني إذا وصلنا إنه متفقين، لكن إذا ما إحنا متفقين نبدأ بالتصويت. نعم بالتصويت. تحسم القرارات المجلس بالتصويت 100%. إذا لم يكون هناك توافق على الاستراتيجية أو الموضوع المطروح يبدأ التصويت، وآخر واحد يصوت هو رئيس المجلس سمو ولي العهد، حتى ما يأثر على أحد أبدا. ودائما يقول ما بأثر عليكم. ويعني حصلت كمرة أنه كان بالضبط 50-50 وأخذ جانب معين، وغالبا اللي ما يكون دائما يشرح وجهة نظره ليش أخذ الجانب هذا أو وبعد المجلس ترفع إلى مجلس وزراء. طبعا هذا بعد دخلنا الآن في الإجراء الإداري. مهم جدا أنه مجلس الوزراء يطلع عليه، وهذا طبعا لكن وش صار قبل ما تروح مجلس الوزراء؟ صار فيه يعني نقاشات، وصار فيه يعني تأكد أنه والله كل نقطة مذكورة لها أدوات تنفيذ. فالقيمة لهالمجلس اللي أضافها اليوم أنه في خطوتين صارت قبل ما تعرض الملفات على مجلس الوزراء يصير فيها النقاش والإنضاج والمواءمة مع الاستراتيجيات الثانية. صحيح. فصارت توصل مجلس الوزراء بمستوى نضج أعلى مما كان سابقا جدا. وغير كذا طال عمرك المجلس يعني أنا أقعد مع استراتيجية عسير، طيب استراتيجية عسير، طيب والمناطق الثانية
المجلس شايفها. طب والاستراتيجيات القطاعية، سياحة الزراعة مثلا ولا السياحة، نعم، شايفها. فالمجلس أحيانا يقول للمسؤول عن الاستراتيجية أنت شفت هذا الموضوع نسقت مع فلان وسويت كذا. فحنا عندنا الآن أصبح منظومة قرار متكاملة. وفي المجلس الاقتصادي أيضا في أداء، هذه جهة مستقلة تماما 100%. بعد ما نتفق ونوافق تقيس هالمبادرات والتنفيذ ومتى، وترفع للمجلس تقول ترى أنتوا وافقتوا وكل 3 شهور لازم يصل كذا، ترى ما وصل أو ما وصل. وهذه يشوفها سمو الأمير بشكل دقيق. وكم اجتماع معدل السنوي للمجلس؟ يعني أقلها 12 اجتماع واحد في الشهر، وبعضها صراحة يعني مواضيع طارئة قد نجتمع أكثر من مرة في الشهر. احنا نشوف تو في الأخبار، مو تو يعني في خلال هالأسبوع كان في اجتماع لمناقشة الأداء الربعي لبرامج الرؤية ومؤشراتها ومبادراتها. صحيح. حدثنا عن هذا الاجتماع، وش فكرته؟ هذا أداء واللجنة الاستراتيجية ومكتب الإدارة الاستراتيجية اللي هي يعني تحت مظلة المجلس. أداء اللي هو مركز أداء يعني يضع كل برنامج من مبادراته كم نسبة التنفيذ وكم نسبة الأشياء المتعثرة، والأهم ليش عرفت يعني ليش في تعثر أو ليش فيه مثلا برنامج عن برنامج. وهذا أنا بالنسبة لي صراحة من أمتع التقارير، لأنك تشوف الصورة كاملة. 12 برنامج، صحة، سياحة، تحول وطني، إسكان، تخصيص، يبدأ الربط بينهم ويبدأ التفكير على يعني الوطن بشكل أشمل. فهذا شيء ربعي نعمله، لكن على فكرة حنا نشوفه شهري. أنتوا رؤساء. نعم، لأنه ما يفاجئك، هو يعني ما في مفاجآت، هو يعطيك تراك أنت كذا رايح، ترى في كذا، ترى كذا. فحنا نشوفها بشكل شهري، لكن تعرض للقيادة وللمجلس بشكل ربعي. وهذا يعني متعارف عليه كممارسة عالمية. يعني 4 مرات في السنة تطلع على حجم كبير من التقارير، شيء جيد. بشرنا عن أدائكم، كيف كان التحول الوطني في آخر التقرير؟ مفروض أنك أنت مفروض عارف. الحمد لله البرنامج الأول ما شاء الله ل3 أرباع متتالية. أنا الحقيقة ما يهمني الأول والثاني، أنا يهمني معيارين. المعيار الأول، هل ما نفذ ملموس على أرض الواقع للمواطن ولبيئة الأعمال وللوطن، أكثر ما أنك أول ولا ثاني. يعني كلنا في النهاية فريق واحد، كلنا نعمل نفس الهدف، الرؤية هذه شاملة. والشيء الثاني اللي يهمني طال عمرك هو الاستمرارية. يعني هل البرنامج عنده القدرة والطاقة البشرية والتمويل الكافي أنه يستمر في تنفيذ المبادرات وعمل أثر على الأرض. هذا اللي يهمني صراحة. لكن أول ثاني أنا أفرح لو شفت برنامج ثاني أدى أداء أحسن مني، لأن هذا في النهاية ينصب على المواطن. هذا مدخل جيد أبو سلمان أننا نتكلم أكثر عن التحول الوطني. للي ما يعرفونه، وعلى فكرة إلى اليوم في ناس يلخبطون بينه وبين الرؤية، فيقولون رؤية 2020 ولا برنامج التحول الوطني 2030، فلسه الصورة لبعض الناس ملخبطة. فوش رأيك تحرفنا عن فكرة البرنامج؟ كيف يعني وش نطاق عمله، إيش ارتباطه بالرؤية، وبعدين ممكن ندخل على أهم الأشياء اللي تحققت الفترة الماضية. طبعا أنا أحاول أبسط صراحة قدر المستطاع. برنامج التحول الوطني في البدايات مثل ما قلت 2015-2016 كان هو الرؤية، ما في غيره. وكان الهدف من إنشاء البرنامج أنك تشوف وين الثغرة بين طموح والواقع. وسألنا آلاف الأسئلة. ليش ما عندنا كذا، وليش الوضع كذا، وليش البنية التحتية كذا، وليش الصحة كذا، وليش التعليم كذا. كل ما يخطر في بالك سؤال في تلك المرحلة. بعدين وجدنا أن الموضوع مهول، يعني كبير جدا، ولا يمكن أنك أنت يعني تلمه في برنامج واحد. فانبثق من برنامج التحول الوطني البرامج المختصة الأخرى.
هذا مهم جدا أن الناس تعرف. فهو صحيح في البداية كان برنامج التحول الوطني، لكن بحجم العمل وبحجم التركيز، وسمو ولي العهد حريص جدا جدا على موضوع المسؤولية. إذا كان كل شيء في مظلة واحدة، المسؤولية شوي تضيع. فصحة، إسكان، تعليم، سياحة، صناعة، كذا. لكن لا، الآن في تركيز، أنت رئيس برنامج، عندك مبادرات معينة، أقيس أدائك كذا، التمويل معروف وين رايح، وش الأثر. فتحولنا إلى برامج 2030 اللي تعرفوها كلكم، مثل التخصيص والإسكان والصناعة والصحة. بس إيش علاقة هالبرامج بالرؤية؟ هذه البرامج هي البودي، هي الجسم حق الرؤية. يعني لو أخذنا الرؤية 100%، قسمها على عدد البرامج بالضبط، كل واحد يأخذ نسبة. ومن حيث الإطار الزمني، طبعا أنت تدخل الآن في موضوع ما هي المبادرة. لا يعقل على سبيل المثال أنك تقول أبغى عدد المتملكين للإسكان في السعودية نسبة X في شهر أو في سنة. هذا يحتاج إلى كثير من الأمور، فهذا مثلا يأخذ سنوات. ولا يمكن تقول والله في برنامج الصناعة وتطوير الصناعة أنا بعمل تنوع اقتصادي وتصدير وممكنات التصدير بشهر. هذا لا، يأخذ فترة طويلة يعني فيه. وفي بعضها لا، أنا والله أبغى أوصل إنترنت 4G لأكبر عدد من المواطنين بمساحة جغرافية أكبر. لا، هذا ممكن يسوي بسرعة. قطاع خاص قوي، تكنولوجيا موجودة، التمويل موجود، ممكن نسويه بسرعة. فالوقت الزمني يختلف من مبادرة لمبادرة. نوعية تحتاج إلى بناء، تحتاج إلى مقاولين، إلى عقود طويلة الأجل، تمويل طويل الأجل، أو أنها لا والله ممكن. فالرؤية هي الحلم الكبير حق 2030، جزء إلى برامج تنفيذية. قسمت هذه الأهداف الاستراتيجية على هذه البرامج التنفيذية، وهذه البرامج عبارة عن حزم. الحزمة الأولى من 2016 إلى 2020، بعدين 2021 2025، بعدين 25 إلى 30. أكبر برنامج بحسب حجم الأهداف هو برنامج التحول الوطني، عنده ثلث مستهدفات الرؤية تقريبا، 35% من مستهدفات الرؤية. ودنا نفهم وش يعني جودة الحياة نوعا ما مفهوم، الإسكان مفهوم، ضيوف الرحمن مفهوم، التحول الوطني وش القاسم المشترك بين كل هذه المبادرات؟ طبعا بالأساس التحول الوطني معني بتحسين كفاءة الحكومة بما يخدم المواطن. هذا مهم جدا. يعني اليوم طال عمرك في منظومة العدل أو المنظومة العدلية، كان الهدف في 2020 أن نصل ل 80% من الخدمات العدلية تكون إلكترونية. وصلنا في 2020 إلى 82%. عندك ناجز وعندك يعني وكالات تعملها أونلاين. هذا يوفر يعني مشاوير 25 مليون مشوار بالسيارة توفر في السنة، فيه 70,000 مستخدم يومي. تخيل أنت وش الكفاءة اللي أنتجت من يعني وراء هذه جهة واحدة في التحول الوطني. هي 10 جهات. البيئة التشريعية، القوانين اللي طلعت في ال5 سنوات الأخيرة، تجارية أو شخصية أو تدعم بيئة الأعمال بشكل عام، هذا مهم جدا لأي مستثمر وأي رجل أعمال أو مؤسسة صغيرة أو متوسطة. هذا برنامج تحول وطني، ليس فقط أنك تمول مشروع توصل إنترنت وغيره. لا، في بيئة مهمة جدا لتضمن حقوق الناس وتضمن إن بيئة تنافسية تخدم المملكة. ولو أخذنا هذا، عفوا لو قطعتك، لو أخذنا هذا المثال تحديدا عشان نشرح حوكمة البرنامج وعلاقته بالجهات، مثال ناجز مثلا أو الخدمات العدلية، وش علاقة برنامج التحول الوطني بوزارة العدل؟ ممتاز في هذا الهدف. طبعا خليني أوضح شيء مهم جدا. البرنامج هو الممكن للجهة، ممكن يعني فيه لجنة برنامج وفيه الحوكمة اللي تكلمنا عنها، مجلس الشؤون الاقتصادية. البرنامج هذا يتبع اللجنة الاستراتيجية اللي هي تتبع المجلس الاقتصادي. فحنا عندنا طريق حوكمة تتأكد إنه الجهة أو الوزارة
إذا بغت تمويل أو بغت دعم أو بغت قانون جديد تمشي في الموال هذا. تراكم أنتم يا اللجنة نعم. اللي ترفعون لي لجنة الاستراتيجية. حنا نقعد إنه وزير العدل يجي البرنامج يقول أنا عندي المبادرة الفلانية وأبغى أنفذها في سنة أو سنتين، وهذا أثرها على المواطن وعلى الاقتصاد، وهذه تكلفتها. ندرس هذا الموضوع. أنتم كلجنة برنامج التحول الوطني. نعم تدرسون. وعندنا حنا كبرنامج عندنا ميزانية للبرنامج. حلو. نقول له لا والله اللي طالبه أنت كثير. قال طيب أنا كيف أنفذ؟ تبوني أوصل 80% في 2020 أحتاج كذا. نقول طيب ممكن والله حنا نفكر في طريقة أخرى للتمويل، وهكذا نبدأ النقاش في البرنامج. مو الوزير يرفع مجلس الوزراء وما تدري وش النتيجة فالنقاش يحصل في البرنامج. نقول والله البرنامج موافق على الخطة، موافق على المبادرة، موافق على التمويل، وتروح في الآلية اللي تكلمنا عنها قبل شوي للمجلس الاقتصادي مثلها مثل البرامج الأخرى، وهناك يبدأ النقاش. وإذا اعتمدتوها إيش علاقتكم ما بعد الاعتماد؟ غالبا يعني بالحوكمة اللي موجودة ووجود الأعضاء والأمانة ما يطلع شيء من اللجنة والبرنامج إلا يكون مطبوخ، يعني مستوي. يعني غالبا يرد إذا كان فيه سبب مقنع، يعني من خلال الحوكم. وتتابعون هذه المستهدفات بشكل أسبوعي شهري مع الوزارات؟ بشكل أسبوعي في مركز عندنا متخصص يتابع مع الوزير. عنده فريق تبع الرؤية في وزارته يتابع مع مركز اللي هو مكتب تحقيق الرؤية. حنا عندنا في التحول الوطني مركز التحول الوطني في حوالي 80 شاب وشابة، هذا بشكل يومي يتابع. شايف الماكينة كيف؟ نعم. ماكينة ترى صحيح. تروس مبنية على بعض. وكم مبادرة اليوم تحت برنامج التحول الوطني؟ طبعا أنا العدد صراحة يعني مهم جدا، لكن أفكر أيضا في نوعية المبادرات ويعني قيمتها وأثرها، لكن ما كملت ترى أنا. أنا قلت لك الآن عندنا كفاءة الحكومة، صح، لكن الجزء الثاني من البرنامج هو تطوير البنية التحتية. وأنا عارف موضوع البنية التحتية إذا قلته الناس يمكن ما تفهمها كويس. البنية التحتية شاملة جدا. بنية تحتية يعني تحلية مياه، يعني تحول رقمي، يعني فايبر وغيره. فتطوير البنية التحتية مهم جدا لكل شيء آخر. لو أخذت منظومة السياحة، أخذت منظومة الطاقة، إذا ما في البنية التحتية الداعمة، لو أخذت المستثمر يبي يلاقي تحدي. فبرنامج التحول الوطني مسؤول عن تطوير البنية التحتية بما يخدم المواطن والمستثمر ورجل الأعمال والبرامج الأخرى صراحة. ففي اعتمادية بين البرنامج والبرامج الأخرى. جميل. الجزء الثالث في البرنامج هو مبادرات لها علاقة يعني الإنسان والمرأة وأشياء تحولية. يعني اليوم في المملكة كان عندنا تحدي أو هدف أن نصل إلى مشاركة المرأة في العمل أو سوق العمل بنسبة 30% في 2030. هذا وصلنا له في 2020. في 2030 كان هذا الهدف. نعم. كم كنا؟ والآن كنا 17. الآن يراجع هذا الهدف. يراجع طبعا عشان يرفعونه. مستحيل ينزلون لكم شيء. لا ما في شيء ينزل. ما في شيء ينزل بما جنت يداك. وهذا شيء صراحة مفخر لنا. لكن اللي الناس ما تشوفه إن ليش بدأ الإقبال من السيدات والنساء على سوق العمل؟ لأن بدأ يصير فيه تشريعات، أشياء تشجع. وفي المقابل بدأ أيضا في تشجيع للمرأة أنها سوق العمل بشكله الأشمل. يعني نشجع السيدات من خلال بنك التنمية، من خلال برامج معينة، على أنهم يعني يعملوا أعمالهم الخاصة والأسر المنتجة وأشياء كثيرة جدا. ففي بيئة تشريعية في البرنامج، هذا الجزء الثالث، تخدم سوق العمل، تخدم المستثمر، تخدم التاجر. هذه تقريبا الممكنات الثلاثة حقت بنية تحتية، كفاءة حكومة، وبيئة تشريعية اللي يعمل عليها البرنامج بشكل مستمر. عظيم. احنا
طولنا شوية في الحوكمة والوصف لأنها فرصة تاريخية أن نسمع من رئيس اللجنة كيف قاعدة تصير الأمور. الآن ودنا ندخل على موضوع الأثر. أنت تكلمت على أنه كمسؤول أكثر شيء يفرق معاي كيف القرار اللي اتخذه يأثر في حياة الناس اليومية. صحيح. خلينا نذكر بالأرقام والقصص في نفس الوقت كيف برنامج التحول الوطني أثر على حياتي أنا وحياة أبنائك وأقاربك وأصدقائنا والسكان ومن المواطنين ومقيمين في المملكة من خلال برنامج التحول الوطني. وش رأيك في اللي صار في جائحة كورونا على المواطن وعلى المملكة بشكل عام؟ وخذها من منظومة قرار ومنظومة رقمية. التعليم استمر، الحياة استمرت، في منظومة التجارة كان في الأمن الغذائي الحمد لله متوفر، المنظومة الأمنية كانت تعمل بشكل متوازي مع هذا كله، الفاكسين وصل المملكة من أوائل الدول، وكان فيه سيستم كامل للتطعيم، وظهرت يعني أمور كثيرة في هذا المجال. مثل هذا مثال حي ولا نزال نعيشه صراحة على، طبعا ليس فقط تحول وطني لكن جزء كبير تحول وطني، لكن كمنظومة، منظومة رؤية 2030. بس وش علاقتكم فيه؟ يعني لو الجائحة صارت 2016 وش بيفرق معنا؟ لو الجائحة صارت 2016 أنا ما متأكد هل كانت البنية التحتية الرقمية تكفي من ناحية وصول 4G إلى جميع المناطق، من ناحية الفايبر والمستخدمين والقدرة على تحمل هذه الطاقة الكبيرة جدا، المنظومة الصحية وعدد الأسرة في العناية المركزة وطريقة التوعية اللي استخدمناها في الأونلاين وغيره، منظومة التجارة وثبات الأسعار وتوفر الأغذية. طبعا التجارة جزء من التحول الوطني، التشريعات اللي ظهرت والقرارات اللي ظهرت، منظومة القرار فيما يمس المواطن. أنا أعتقد أنه هذا مثال حي. طبعا ما في شك كان في تعاون منقطع النظير من كل جهة في الحكومة، والأهم صراحة أنا يعني بهرت بتعاون المواطنين أيضا. كان في انضباط عالي جدا، وكان في يعني قبول كبير جدا للقرارات اللي ظهرت مؤخرا. ما هو بسهل ترى تسكر الأفراح والعروس وتسكر العمرة والحج، تخليه يعني عدد هذه بسهل هذه، لكن كان في مشاركة كبيرة جدا من المجتمع. هذا أثر اللي هو في جائحة كورونا، واللي كانت تعتبر كأنها اختبار لكل ما زرعتوه. وش في أثر غيره يعني نتج عن التحول الوطني؟ طبعا إذا أخذت منظومة التحول الرقمي بشكل أكبر وأشمل، والإنجاز من خلال الخدمات الإلكترونية للحكومة بشكل عام، يعني أنا ما أعرف، لكن أعتقد ما في واحد ينكر أن اليوم في كفاءة عالية جدا، في دقة في المعاملات الحكومية يلمسها المواطن. أنت من تلفونك اليوم الحمد لله تقدر تنجز تقريبا كل ما يعني ترغب إلكترونيا. هذا تحول وطني. وفي واحد ينكر أبو سلمان البنك الدولي. إيه؟ عندكم مؤشر في الحكومة الإلكترونية، كان الهدف أننا كان ترتيبنا 44 والهدف أننا نصير 30 بحلول عام 2020، وأغلب الناس فعلا هذه الأشياء اللي لمستها الخدمات الحكومية الإلكترونية، لكن ترتيبنا الفعلي كان 43. فإحنا ما حققنا المستهدف اللي هو 30، إحنا اليوم 43. وش تفسيرك لعدم تحقيقنا لهدف أو ترتيب السعودية في الحكومة الرقمية؟ صدق ما أدري والله ما أعرف، بس بشكل عام حنا يعني ننظر إلى عدد مؤشرات ليس مؤشر واحد. البنك الدولي بالذات أنا ما عندي جواب صراحة يعني أعرف، لكن يعني اللي أستطيع أني أقوله أنه نقيسها حنا داخليا بنسب وأهداف معينة، ويعني يمكن لو عملت سيرفي أو عملت استبيان للمستخدم توكلنا وغيره وأبشر، أنا أعتقد أنه في تطور ما في شك كبير جدا وملموس يعني. وعلى مستوى خدمات القطاع الصحي، أنا بالفعل يعني شفت المؤشرات حقتكم أغلبها تجاوزتوا
الهدف. على سبيل المثال كان عندكم نسبة المرضى الذين يتلقون الرعاية الطبية الطارئة أو العاجلة منذ دخولهم بوابة الطوارئ إلى خروجهم من الطوارئ خلال 4 ساعات، خط الأساس كان 36% فقط، هدفكم كان 54%، المتحقق 87%. فهذا رقم صراحة جدا ممتاز. نسبة طلبات الإحالة الاستشارية التي تم معاينة المريض فيها من قبل الاستشاري المتخصص خلال 4 أسابيع من الطلب، خط الأساس 38%، الهدف 55%، اللي وصلتوا له 84%. فأغلب مؤشرات الصحية فعلا كان فيها قفزة جيدة، باستثناء مؤشر واحد، نسبة التجمعات السكانية بما فيها الطرفية المغطاة بخدمات الرعاية الصحية الأساسية. خط الأساس 78، الهدف 88، المتحقق 85. ففي نمو بس ما وصلت الهدف. وش تعليقك؟ أولا أحب أقول أن لأهمية القطاع الصحي وتنوع المبادرات فيه، وبعد ما جت جائحة كورونا ويعني أثبت هذا القطاع أهميته، وانفصل الآن ببرنامج خاص اسمه تطوير القطاع الصحي، وهذا نوع من الحوكمة أيضا، يعني إنه والله مهم جدا كان تحت تحول وطني، لا يكون له تراك خاص فيه مختص، زي ما طلع الإسكان زي ما طلع. بس خلني يعني أولا أنا أعرف حرص القيادة بشكل يعني كبير جدا على أن كل مواطن يلقى العناية الصحية المناسبة في كل وقت في كل مكان. هذا معروف، يعني ما نناقش احنا. لكن في المقابل مملكة شاسعة كبيرة جدا، وأحيانا يعني يدخل موضوع يعني البعد المناطقي أو وصول الخدمة إلى كل منطقة بنفس الجودة. هذا ما في شك مكلف وتحدي كبير، لكن في حرص كبير الآن باستراتيجية القطاع الصحي على، أنا آسف أستخدم كلمة إنجليزي، كلاسترينج، بحيث أنه تجمعات تخدم بعضها، استخدام التقنية. الآن تقدر تأخذ موعد، تشوف كشف عن بعد. لكن أهم خطوة في يعني اللي نوقشت في برنامج التحول الوطني هو البريفنتيف صحة وقائية في كثير من الأشياء، والصحة في كل السياسات. هذا من يعني إنتاج برنامج التحول الوطني. حنا نبغى الطالب في المدرسة وهو صغير يبدأ يتعلم العادات الصحية السليمة وتكون جزء من حياته، كيف يعني يلعب رياضة. برنامج جودة الحياة له علاقة بالصحة، الناس تمشي تتحرك تلعب رياضة. فالهدف الاستراتيجي غير أن العمر يطول إن شاء الله للناس يكونوا على صحة وما يحتاجوا للمستشفى بشكل كبير. لكن في المرحلة التحولية هذه نعم في بعض الأهداف لم تحقق، وهذا على فكرة شيء طبيعي يعني. لكن أنا أعرف حرص القيادة على هذا القطاع بالذات، وكل الأدوات ممكنة إن شاء الله تتوفر. في هدف نجاحكم فيه رهيب بس يؤدي إلى لغط عند شريحة من الناس. أنا خليني ألبس قبعة المتسائل، وإن كنت مو بالضرورة أتبنى الرأي لكن لازم أطرح الرأي هذا. عندكم حصة المرأة في سوق العمل قفزت من 23% إلى كان الهدف 27%، وصلت 31%، قفزة هائلة جدا. بس في المقابل في شريحة من الشباب يقولون هذول جو خذوا وظائفنا، هذول صعبوها علينا، صارت المنافسة غير عادلة ما بينهم في التقدم الوظيفة. يقولون أنا أتقدم وظيفة السي في حقي هذا طولة من الإنجازات، هي تتقدم فقط لأنها امرأة، وهذا الجهاز عنده كوتا ولا تارجت لازم توصلون لهذه النسبة من النساء، فيأخذونها على حسابي أنا. فودي تلبس قبعة الاقتصادي وتشرح لنا ليش يهمكم زيادة نسبة المرأة في سوق العمل، وكيف تعلق على تأثيرها على فرص الشباب. طبعا يعني الفكرة الأساس هذا نصف المجتمع، والإنتاجية هي أساس التنوع الاقتصادي، إنه يصير المجتمع منتج. لكن كبوليسي أو كسياسة عامة التوظيف بناء على الكفاءة ما فيها كلام يعني لا يوجد تفرقة. بس ما في مستهدفات على الوزارات؟ لا في طال عمرك في إنه نزيد نسبة عشان كذا النسبة 30%،
نسبة المشاركة 30%. هذا الجزء الثاني مشاركة المرأة في سوق العمل في المملكة العربية السعودية يعني تخدم عدة أهداف، ليس فقط إنه والله امرأة سعودية شاركت. هذا فيها طبعا دورة العجلة في الاقتصاد المحلي، تصرف في الاقتصاد، تستثمر في الاقتصاد وغيرها. لا نستطيع أن نقول والله أخذت وظيفة الشاب أو الرجل، لأنه بكل تأكيد الهدف هو الكفاءة والعمل. وحنا نشوف النتائج، يعني في نتائج مشجعة جدا لمشاركة المرأة في العمل في القطاع الخاص وفي القطاع العام، في إنتاجية أفضل، في يعني أداء مميز وممتاز. يعني مثل ما قالوا البقاء للأفضل يعني، وما عندنا صراحة تمييز على علمي بين رجل ومرأة إلا الكفاءة والأفضلية. في لفت نظري مستهدف، يمكن ما يهم المستهدف لكن يهمني الملاحظة اللي كتبتوها هذه من تقريركم. تغطية مياه وانتم بكرامة الصرف الصحي كانت خط الأساس 60%، الهدف في 2020 هو 63%، المتحقق هو 58%. بعدين كتبتوا ملاحظة أنه تم تعديل معدل القياس وبالتالي 58% صارت هي الهدف. فيجيني هنا سؤال، كيف حوكمة تعديل المستهدفات؟ عشان مو ببساطة هدف ما حققتوه تقولون بننزل المستهدف خلاص حنا حققنا. كلامك 100% صحيح، لكن هذا هو النقاش اللي يوضع على الطاولة بين تحديد الأولويات. وإذا كان في تحدي في تمويل، أو في تحدي في عقود المقاولين، أو في تحدي في على حساب شيء آخر، أحيانا نتخذ قرار إنه والله هذا ينتظر على حساب شيء أهم والأثر فيه أكبر وتمويله أكثر جاهزية وخلاف. فهذه كانت من الأمور اللي يعني كان إحنا نسميها تريد أوف. لا يعني إنه الصرف الصحي لا يجب أن يصل لكل بيت في المملكة العربية السعودية، هذا بيصير 100%، هذا شيء مهم أنت بكرامة يعني. لكن يعني تأتي مراحل يكون في والله ضغط في التمويل، أو في يعني العمالة، مشاكل في العمالة أو مشاكل في العقود مع المقاولين أو غيرها. تدرس المخاطر هذه وتقيم من جهات مستقلة ويتخذ على أساسها قرار تغيير. بس هل يحق لكم أنتم كلجنة برنامج أنكم تغيرون مؤشرات القياس حقت أهدافكم؟ إحنا ما نقدر، عندنا حوكمة تروح المجلس الاقتصادي ووفق. ممتاز، فمو أنتم تغيرون؟ لا مستحيل. ولا كان كل أهدافكم تم؟ كان ما حد تعب. لا أبدا أبدا، هذه طال عمرك تروح إلى لجنة الاستراتيجية اللي قلت عنها قبل شوي، واللجنة الاستراتيجية تدرس هذا الطلب باستقلالية كاملة وتشوف الحالة للطلب وتناقشه ويصير عليه تصويت، يعني إجراء كامل يعني. أنا باقي عندي سؤالين في ملف التحول الوطني. 5 سنوات اللي انتهت سولفنا عنها، ودي لو تعطينا ملامح ال5 سنوات الجاية، الخطة أو النسخة أو الموجة الثانية من برنامج التحول الوطني. طبعا إحنا لما نتكلم على الثلاثة أعمدة الرئيسية هذه كلها بيكون فيها تطور كبير جدا. هذا أول شيء. يعني لما نتكلم على كفاءة الحكومة ما في شيء تقول أنا صرت 100%، في تطور في كفاءة الحكومة مستمر، خصوصا بدخول قطاعات جديدة واستراتيجيات جديدة إلى المنظومة. يعني السياحة مثلا ما كان عندنا سياحة قبل سنوات، اليوم عندنا منظومة كاملة. فهذه يحتاج إلى كفاءة، صح، تحتاج إلى قوانين، تشريعات، تحتاج إلى بنية تحتية وخلافه. البنية التحتية أيضا عالم آخر، لا يمكن تقول والله وصلت إلى الكمال. هو موضوع في تطور مستمر ويحتاج إلى إبداع ويحتاج إلى كثير من الحلول التمويلية اللي تطور البنية التحتية في المملكة العربية السعودية. والتشريعات أيضا، التشريعات لازم يكون فيها تطوير وإضافة بشكل كبير. فهذا أول شيء بيستمر بما تأتي به ال5 سنوات القادمة. الشيء الثاني اللي أنا أشوفه في برنامج التحول الوطني أنه قد يكون هناك في تركيز على يعني ما يخدم 4 عوامل: النمو الاقتصادي، تحسين ميزان المدفوعات، وظائف نوعية ومستدامة للاقتصاد السعودي، والأخير هو التنويع الاقتصادي. سترى كثير من المبادرات السنوات القادمة تخدم ال4 عوامل هذه.
الأربعة أحس أغلبها مفهومة باستثناء الميزان. ميزان المدفوعات. ميزان المدفوعات لو نبسطها للمجتمع. ميزان المدفوعات هو علاقة المملكة بالعالم، كم نصدر وكم نستورد، وكم يدخل علينا دخل من العمليات حقت الاستيراد والتصدير. كل ما كانت أنت دولة مصدرة نوعية للعالم كل ما كان أنت ميزان المدفوعات لصالحك. فأنت تبغى تزيد الصادرات وتقلل الواردات. ليس بالضرورة، تبغى يكون عندك صادرات نوعية والواردات إذا جتك تستخدمها في الإنتاج. فأحيانا يكون يعني عندك هدف من الاستيراد بحيث أنك تدخله في منظومة الصناعة مثلا وتنتج. واليوم مثلا خذ برميل البترول لحاله مهم جدا ونصدره، لكن في الداون ستريم ما يمكن أن يطلع منه بتروكيميكالز وغيره قيمة أعلى بكثير بمراحل بأعداد مضاعفة يعني. والتعدين كذلك نحكي عنه ونصدر هذا الشيء وهكذا، والتعدين وغيره. فستجد في ال4 سنوات القادمة ال4 هذه عوامل اللي هي النمو الاقتصادي النوعي المستدام خصوصا في الغير نفطي، وتحسين نوعي لميزان المدفوعات، وظائف نوعية مستدامة، والتنويع الاقتصادي بشكله العام من خلال برنامج التحول الوطني والتشريع والأمور اللي تعمل إمباكت. هذه إن شاء الله بتشوفها في السنوات القادمة. بختم آخر سؤال في المحور، وهو سؤال فضولي عندي أنا شخصيا. أنت ترأس لجنة البرنامج اللي فيها 10 وزراء تقريبا، وفي نفس الوقت بعض الأعضاء في اللجنة يرأسون لجان أو جهات أخرى أنت تكون عضو فيها. فكيف تبدلون بين القبعات هذه بمرونة، أنك أنت مرة رئيس مرة مرؤوس لنفس لأن الرئيس؟ خلقنا ثقافة الفريق. وأنا صراحة لو سألتني ما عمري شفت نفسي رئيس برنامج، عضو مع فريق عمل وأتعلم من زملائي كل يوم، الكبير والصغير، كل واحد عنده خبرة وكل واحد عنده يعني ذكاء معين يضيف للبرنامج. بصراحة رئيس وعضو هذه أمور ثانوية جدا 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 في منظومة 2030. الهدف هو التنفيذ وتأكد أنه يعني فيه أداء وفيه ما يخدم المواطن وما يخدم الأهداف الاستراتيجية. لكن اليوم الكرسي اليمين بكرة الكرسي اليسار، هذه أمور ثانوية جدا يعني. طيب خلينا ننتقل أبو سلمان للقبعة الثانية اللي هي قبعة صندوق التنمية الوطني. أتذكر أنت حكيت لي عن قصة جميلة لولادة هذا الكيان وعلاقتها بالجي 20 أو مجموعة ال20. وإيش قصة ولادة صندوق التنمية الوطني وإيش فكرته وإيش دوره؟ طبعا حنا عندنا صناديق تنموية عريقة. صندوق التنمية الصناعي على سبيل المثال أنشأ في بداية السبعينات ميلادي، الزراعي 62 ميلادي، وبعضها 40 سنة و50 سنة وغيره. وصراحة دورها في الاقتصاد واضح جدا يعني في العقود الأخيرة، غير أنها طورت قيادات. على فكرة صندوق التنمية الصناعي أرسل في السبعينات والثمانينات عدد كبير من السعوديين إلى برنامج كان مشهور جدا اسمه برنامج تشيس منهاتن. أنا قبل كم سنة اجتهدت وحاولت أتواصل معهم كلهم، ما شاء الله، اللي وزير، اللي رئيس شركة، اللي رئيس بنك، اللي قيادات، وهذول دا يفتخروا أنهم من الصندوق. أو على الطاري هذا أسف لو قطعتك، أسولف أنا مع أبو سعد المهندس الدكتور إبراهيم المعجل عن هذه النقطة. يعني لنا حلقة سابقة معه، فكنت أقول له ترى كثير من الناس يقولون نبي نقدم على الصندوق عشان نطلع بعثات الصندوق لأنه بعثاته واجد والآن عملنا برنامج. نعم عملنا برنامج وتراهم إذا رجعوا يمشون كان ندري وما عندنا مشكلة. هذا جزء من مسؤوليتنا الوطنية أن نخرج كفاءات. صحيح. بس في طبيعة الحال في التزام معين فترة معينة حيكونها في الصندوق. صحيح. فهو فعلا قاعد يسوي دور مهم في بناء القيادات جدا. والآن البرنامج هذا أعيد بس بطريقة أشمل وأكبر وأطول مع جهات مختلفة، مع ستانفورد وهارفارد وبعض المراكز العالمية يعني في الشرق والغرب صراحة. فالصناديق هذه طال عمرك في السابق أنشئت، أهدافها رائعة وأدت صراحة أداء رائع جدا. لكن بداية صندوق التنمية الوطني كان في سؤال كبير، يعني كيف ممكن نطور هذا العمل ونوائمه وندمجه مع بعض بحيث أن نخدم أهداف التنموية. تعرف إحنا عندنا صندوق الاستثمارات العامة
صندوق استثماري ضخم كبير، وأهدافه أنه ينشأ قطاعات جديدة ويستثمر في الخارج، ينقل تكنولوجيا للبلد. وعندنا برامج الرؤية اللي تكلمنا عنها قبل شوي، منها التحول الوطني، هذا إسكان، هذا صناعة، هذا تخصيص وغيره. لكن موضوع التنمية باقي شوي كان ذيك الأيام، يعني إلى الآن موجود جهات كثير وكل، لكن ما في جهة واحدة تقول أنا مسؤولة عن التنمية الوطنية بأهداف استراتيجية. ونظرنا إلى الموضوع هذا وقارنا بمجموعة 20، كل الدول عندها جهة تنموية ضخمة مسؤولة عن أجندة التنمية. وطبعا بدأت مثل ما نبدأ كل شيء، بدأت الدراسات وبدأت الأفكار، وماذا يعني دمج هذه الصناديق تحت مظلة واحدة، وين الثغرة. يعني مثلا اليوم غير الصناديق الأساسية أصبح عندنا صندوق سياحي، صندوق ثقافي، أنشأنا صندوق بنية تحتية، بنك المنشآت، وأنشأنا المنشآت والإسمي والمنشأة الصغيرة، وعندنا صراحة 3 و4 يعني في المطبخ تدرس. بس خلنا نعطيك مثال يعني كيف تفكير. يعني انشأ قطاع السياحة في المملكة العربية السعودية، وانشأ له وزارة مختصة حتعمل تشريع ومبادرات ومشاريع. صندوق الاستثمارات العامة عنده المشاريع الكبرى اللي تسمعون عنها في الإطلاقات، البحر الأحمر والقدية وغيرها. لكن من اللي بينفذ هذا كله؟ اللي بينفذه القطاع الخاص، المؤسسات الصغيرة. أنت تبغى مثلا في قطاع السياحة ناس مسؤولين عن النقل، صح؟ بنك التنمية الوطني بيدعم هذولي، بحيث أن المنظومة هذه كلها تستفيد من دعم صندوق التنمية. ليس دعم يعطيهم فلوس، يعني قصدي يركز عليهم ويقرضهم. صندوق التنمية الوطني سيتعامل مع البنوك التجارية اللي كانت تقرض بأهداف تجارية بحتة، لا نقول تعال يا خلك معنا شريك. الإسكان مثال كبير، صندوق التنمية العقاري تحت مظلة صندوق التنمية الوطني، برنامج الإسكان اللي أنشئ كتمويل شارك فيه الصندوق العقاري. بس أنا ما فهمت وش القيمة اللي أضافها. يعني هالصناديق موجودة أوريدي قبل ما تجون، وش أضفتوا؟ حنا نقول طال عمرك اليوم فقط يوم شفنا رأس المال حق الصناديق هذه وعملنا خزينة وإدارة سيولة وإدارة مخاطر مركزة، لقينا أنه فيه عندنا فرصة بحوالي 100 مليار غير مستغلة. واو. نعم. كم رؤوس أموال؟ حوالي 500. لقينا 100 في 20% من صدق 20%. لقينا أن هذه كان ممكن تروح بطريقة أفضل للاقتصاد تنموي وتخدم أهداف تنموي. طيب خذ البنية التحتية مثل ما تكلمنا فيها في قطاعات كثيرة، كان البنوك التجارية لها دور، صندوق الاستثمارات العامة يقرض بعضها، المستثمر يخاف ما عنده وضوح. يوم صار عندنا صندوق متخصص وجبنا معنا أفضل الشركاء، يصبح عندك قدرة على التمويل، قدرة على الاقتراض، صار فيه احنا نسميه البايب لاين. المستثمر يقول لحظة شوي، هذا التركيز عندكم 10 سنوات القادمة. ففيه قيمة اليوم، صار فيه جهة مؤسسية في المملكة العربية السعودية معنية بالبنية التحتية، أفضل الممارسات، تطلق مشاريع بنية تحتية وتديرها، تتأكد أنها على أفضل. فالصندوق التنمية الوطني جاء عبارة عن مظلة لكل هذه الصناديق. نعم. هذا لا يعني أنه الصناديق ما لها مجالس إدارة ولا كفاءة ولا هم بس الأموال عندهم ولا عندكم؟ لا، الأموال تدار من صندوق التنمية الوطني، لكن هو فهذا أول أثر أضفتون. نعم. الخزينة صارت عندكم والرأس المال فأنتم توجهون وين يروح أغلبه على حسب الاحتياج والتنمية الوطنية. نعم طال عمرك، والأولويات. وأصبح صندوق التنمية الوطني يوائم مع صندوق الاستثمارات العامة. من أول ما تتوقع أنه والله صندوق مستقل لحاله صغير يوائم مع صندوق، لكن حنا اليوم جناحين مع بعض. فإذا هو راح قطاع السياحة أنت عندي المؤسسات المتوسطة والصغيرة، عندي العقاري، عندي الزراعي، عندي الصناعي. نقول لحظة شوي، ترى فيه هنا كذا، خلينا نوجه بحيث أن الأهداف تصير متكاملة. والفرق الرئيسي أن صندوق الاستثمارات العامة يستثمر أموال الدولة، أنتم تقرضون القطاع الخاص. نعم. بكل شرائح. كل شرائح، منشأة صغيرة وعملاقة. وطبعا عندنا رأس المال البشري.
هدف التنمية الاجتماعية، الأسر المنتجة. لا تنسى هذا قطاع مهم جدا وكبير. وش 12 صندوق اللي تحتكم عشان بس نذكر الناس نعدها؟ اي طيب خلنا عشان أذكر. اختبار. عندنا الزراعي، الصناعي، هدف، التنمية الاجتماعية، عندنا السياحي، الثقافي، عندنا تصدير واستيراد، إكزم بانك، أنا قلت المتوسطة والصغيرة، اي والمرتبط بالجودة الحياة أو الفعاليات، صندوق الفعاليات، وفي صندوق التنمية السعودي، صندوق السعودي للتنمية. طبعا صندوق السعودي للتنمية غالب عمله في السابق خارجي، وهذا مهم. ليه؟ يعني اليوم المملكة لما تعطي معونة أو قرض لدولة ما، بنحرص من خلال صندوق التنمية الوطني إن الشركات السعودية هي اللي تنفذ، أو البضاعة السعودية هي اللي تكون جزء. بديتوا تطبقون هذه؟ إيه الحمد لله بدينا نطبق. لأنه صراحة كان واحد يتساءل يقول الحين لما نعطي معونات ليش ما تعطون منتجات المراعي، عصيرنا اسمنت اليمامة، نعم يعني منتجات على الأقل نختبر السوق المحلي. وهذا يعني توجيه صريح، يعني إنه طبعا قدر المستطاع بعضها فيها لوجيستيك تشالنج، وبعضها فيها نوع يعني تحتاج لك إلى الشيبمنت والإنشورنس وغيرها، لكن قدر المستطاع إنه المنتج السعودي المحلي يكون هو اللي يستخدم في بنك التنمية السعودي. كلها بالنسبة لي نوعا ما واضحة، وأعتقد واضحة للمستمعين، باستثناء صندوق التصدير والاستيراد ودنا نفهم وش فكرة الإكزم بانك، وصندوق الفعاليات ودنا نفهم. الإكزم بانك طبعا احنا إذا تكلمنا على تنويع اقتصادي، قبل شوي تكلمنا على ميزان المدفوعات، صح؟ تنويع اقتصادي يعني هذا المصنع السعودي بيصدر، صح؟ عشان يصدر لدولة ما يحتاج إلى تمويل في إصدار ضمانات للدولة الأخرى، فهذا الصندوق يساعد في إصدار تلك الأدوات اللي تساعد المصنع السعودي إنه يصدر. فإذا أنا مصنع أو مصدر، هذا البنك يقرضك بما يضمن الوصول البضاعة، وبنفس الوقت أنت يكون عندك تسهيلات تجارية من بعض البنوك التجارية. الإكزم بانك يعمل أيضا مع منظومة البنوك التجارية. وصندوق الفعاليات؟ صندوق الفعاليات هو صندوق معني متخصص في يعني ما ترونه يعني في فعاليات ترفيه وغيره، لكن بحوكمته هو الصندوق، يعني في هيئة للترفيه، هذا ذراع تمويلي تنفيذي يتأكد والله إذا في فورمولا ولا في أي فعالية، يعني يقوم بالدراسة المعنية بحيث أنها تخدم أيضا أهداف استراتيجية في قطاع السياحة والترفيه والرياضة. والمفترض هذا بس للجهات اللي الترفيه والرياضة والسياحة. لكن أنا لو أشتغل في قطاع الترفيه وقطاع الرياضة أقدر أقدم عليه؟ إيه أنت نقول لك إحنا نقرض يعني قطاع خاص. قطاع الخاص إيه هو يشجع القطاع الخاص يعني. وآخر مواليدكم صندوق البنية التحتية. إيه؟ هذا هذا أنا يعني هذا المفضل. أحب أيوة أحب القعدة آخر العنقود. فودنا نفهم رقم واحد، ليش هو الصندوق الوحيد اللي كان بشراكة مع بلاك روك في الإدارة والتشغيل؟ هذا رقم واحد. ورقم اثنين، وش نطاق عمله؟ يعني البنية التحتية داخلة في كل هالقطاعات المختلفة. نعم. ليش صار لها صندوق الحالة؟ هي أولا لما تكلمنا على صندوق البنية التحتية كفكرة كمبدأ، كان الانبوت أو اللي جاينا هو حجم الطموح في المشاريع اللي في المملكة كلها، تنوعها، تشمل إيش؟ صرف تحلية، مياه، طرق، مطارات، تكنولوجيا، موانئ. اي نعم، هذه كلها تعتبر بنية تحتية. كلها بنية تحتية. اتصالات، بنية تحتية، وحتى خدمات مهمة جدا في البنية التحتية. يعني أنت يعني كيف عندك ميناء وما تشغله في اللوجيستكس وفي السكك، قطارات، هذه أيضا برضو عندكم. كل هذه بنية تحتية، نقل، منظومة النقل بشكل عام، لكن تشمل البنية يعني كبناء، وتشمل الخدمات ذات العلاقة في منظومة البنية التحتية. فوش أصبح عندك طموح كبير جدا، وحنا قلنا على فكرة في 2030 أن تصبح المملكة مركزا لوجستيا عالميا. صحيح. نحن نربط بين 3 قارات، أوروبا وأفريقيا وآسيا. فأنت عندك هدف
ضخم جدا يبي له صرف، الصرف جزء من يبي له يعني قطاع خاص قوي، يبي له شركاء، يبي له وضوح، يبي له شفافية، يبي له صندوق البنية التحتية أنشئ ليكون أحد الأذرع التي تساعد وليس الوحيد التي تساعد في تنفيذ هذه الأهداف الكبيرة الطموحة في المملكة العربية السعودية. هذا واحد. 2، وأنا اشتغلت في السوق السعودي من التسعينات وشفت التاريخ من الستينات والسبعينات، دائما كانت مشاريع البنية التحتية تنفذ، لكن تنفذ على استحياء. يعني مثل ما قلت لك قبل شوي، البنوك التجارية تعطي شوي، صندوق الاستثمارات يعطي شوي، عدد قليل من المستثمرين يدخل فيها، وشفنا مشاريع طاقة ومياه. لا، احنا نتكلم على قاعدة أوسع من المستثمرين، نتكلم على تصنيف ائتماني، نتكلم على رؤوس أموال مشاركة. هذه كيف تجي إذا ما كان فيه مؤسسة هذا دورها توضح على أفضل ممارسة، توضح كيف الأمور تكون، إيش البايب لاين القادم، إيش القطاعات المهمة، كيف القطاعات هذه تتقاطع مع بعضها. فهذا الصندوق يجاوب على الأسئلة هذه. بلاك روك، وكم رأس مال عفوا قبل بلاك روك؟ أبجيك بلاك روك طبعا لأنها موضوع فيه تعقيد كبير جدا، استعنا في بلاك روك كشريك استراتيجي، وبيساعدنا في البناء، وبيساعدنا مثل ما عمل تشيس، وبيساعدنا في تدريب السعوديين. حيكون في عدد إن شاء الله يعني مهم وكبير من السعوديين يعملون في بلاك روك انفراستراكشر في العالم، ويرجعون إن شاء الله بالخبرات المناسبة. وأيضا بلاك روك بيساعدنا في تنفيذ ويساعدنا في مع المستثمرين الأجانب. هو طبعا أكبر صندوق استثماري في العالم، 10 تريليون دولار، وعلاقته في المملكة قوية، ومتحمسين جدا للعمل معنا. كم رأس مالكم أنتم؟ خلنا أجاوبك على سؤالك بطريقة ثانية. يوم طرحنا الفكرة وطرحناها في مجلس إدارة صندوق التنمية الوطني، فكثير من القطاعات قالوا أنتم تسوون كل شيء، كل المشاريع. قلنا لا، حنا ما نسوي كل شيء، حنا نبغى نبدأ بأولويات واضحة، بقطاعات فيها النضج، بأشياء يعني ملموسة، بحيث أنه يكون عندنا قصص نجاح مهمة وتنفع السوق. فبدأنا ب4 مليار ريال طبعا، وهذا الباب مفتوح للزيادة الكبيرة ومن جهات. ولاحظ أنه صندوق البنية التحتية سيكون لديه القدرة على التمويل الذاتي. بمعنى أنك أنت إذا كان في مشروع والمشروع هذا يحتاج إلى إصدار سندات تدعم هذا المشروع، بروجكت بونز أو غيرها، صندوق التنمية مع يقدر يعني ما نقول ميزانية الدولة شكرا جزيلا، المشروع هذا يغذي نفسه بالشراكة مع شركائنا الاستراتيجيين والقطاع الخاص، لكن حيكون في وضوح، حيكون في. وإيش القطاعات اللي أنتم مستهدفينها في البداية اللي قلت أنت ناضجة هذه بال4 مليار؟ ما تسوي شيء دي. المملكة العربية السعودية لازم تلعب دور رئيسي محلي وعالمي في تحلية المياه. صح، ما في شك. سابقا الأكوا باور من يعطيها فلوس عشان تسوي محطات؟ بنوك تجارية وصندوق الاستثمارات العامة جزء، ويعني بعض المستثمرين يدخل في الهيكلة هذه برأس مال. اليوم يجونكم أنتم مباشرة؟ لا، احنا بنكون جزء من المنظومة هذه، لكن احنا نوع يعني عندنا قيادة شوي، بيكون عندنا قيادة لأن دولة تملك هذا الصندوق، والدولة هي اللي تدعمه. فبتشوف إن شاء الله كيف تغيير ثقافة البنية التحتية من خلال هذا الصندوق من بداية 2022 إن شاء الله. لفت نظري إنه رئيسكم التنفيذي ما هو بسعودي، رئيس الصندوق التنمية الوطني، المحافظ عفوا المحافظ رئيس مجلس الإدارة هو سمو العهد، وأنت نائب رئيس مجلس الإدارة. المحافظ قيادي ما هو سعودي. وش فلسفتكم في هذا الموضوع؟ والله شوف، وكمبدأ وأنا شرطت عليه مع يعني المجلس إنه لازم يطور صف ثاني بدون شك، وليس فقط ذلك، يطور ثقافة التنمية والتمويل التنموي في الصندوق. اليوم عندنا يعني ما يزيد عن 100 شاب وشابة 100% سعوديين تحته 100%. فريق الصندوق 100 شخص 100% سعوديين إلا هو.
وأنا يعجبني فيه صراحة أنه حتى إذا جاء عرض أو يرفض يقول لا، يعرض فلان أو فلانة السعوديين. فحنا شارطين عليه. طبعا الرجل ذو خبرة، يعني كان نائب رئيس صندوق التنمية الآسيوي، وهذا آسيوي اللي هو Asian Development Bank. هو كان نائب صيني رئيس. هو هذا الصندوق ولا؟ هذا مقره في الفلبين لكن يخدم آسيا، ورأس مال الصين أكبر رأس مال في حجم الصندوق. لكن هذا الرجل كان يعني يدير العمليات، وقبلها كان في الورد بانك وله تاريخ كبير في العمل المؤسساتي والحكومي. الحصول على يعني خبرة في مجال جديد للمملكة العربية السعودية ما فيه عيب يعني، خاصة إذا كان هذا يعني جاي بهدف معين لفترة معينة ويطور كفاءات سعودية. لكن يعني الرجل يؤدي أداء طيب الحمد لله. أختم هذا المحور أبو سلمان بنسألك إلى وين رايحين؟ وش أهم الأهداف اللي تقيسون فيها أداء صندوق التنمية الوطني في 2025؟ طبعا يعني هل عندكم نمو في رأس المال زي صندوق الخدمات العامة كل 5 سنوات قاعد يضاعف رأس ماله؟ أنتم 500 مليار، وين توصلون؟ يمكن سمعت في إعلان الميزانية قبل أيام أنه أي فائض في الميزانية سيأتي إلى أحد الصندوقين أو كلاهما لدعم تنمية ودعم الاستثمار. فهذا حيكون جزء من نمو البنك في المستقبل. كل ما نعمل في البنك هو استدامة مستدام. يعني احنا اليوم نقول نقرض على أن المشروع، لما نقول والله القطاع الصناعي في صندوق نقرض، هو يقرض لكن ليس بهدف الربح البحت، في هدف تنموي لكن لا يجب أن يستمر. فالصندوق يغذي نفسه على فكرة. سيكون للصندوق القدرة على الاقتراض الذاتي. الاقتراض الذاتي نعم. في بضمان إيش؟ مشاريع. معلش أنا ما أبغى أدخل في تفاصيل كبيرة، لكن asset securitization يعني إعادة بيع الأصول. هذا أداة متعارف عليها جدا. إذا كان عندك والله مثلا عدد من القروض، تقدر تروح مستثمر يقول والله العائد عليها كويس والمخاطرة فيها كويسة، يعني تقدر تبيعها أو تدورها تدوير هذه الأصول. فهذا أيضا تقول لي وش الإضافة؟ هذه إضافة يقدر يعملها صندوق التنمية الوطني، بحيث أنه حتى بالنسبة لأسواق المال هذا يعتبر تطور. فتأخذون مجموعة مثلا من قروض أصول عقارية ولا صناعية ولا زراعية، نقول والله هذه وفي ضمانات معينة، يبون دخل محدود، ميوتشوال فاندز، الناس تدور 4% 5% عائد يعني، وفي ضمانات ترجع تستخدم الأموال هذه في الإقراض الجديد. فهذه أدوات صندوق يعني يكون له القدرة إنه. وبشكلكم الحالي أنتم تربحون ولا تغطون مصاريفكم ولا تخسرون الدولة تدعمكم؟ أنا شوف كل صندوق له قصة يعني. في المبتدئ ما تتوقع أنه مثل صندوق الصناعي عمره 50 سنة يعني، وعنده خبرة وعنده آلاف أو مئات الألوف من العملاء يعني. فهي متنوعة، لكن إحنا نعرف أنه ما في يعني ثوب مفصل على الجميع يعني، لا نفصل على حسب القطاع وأهميته وفي دعم. يعني مثلا في الجائحة الصندوق حط 28 مليار في الاقتصاد، أغلبها كان دعم. قطاع النقل انضرب صح، في قطاعات طيران، في بعض الأشياء يعني صندوق دعم، وهذا طبعا بتوجيه من القيادة ما في شك. فبرضو هذه يعني مهم جدا نعرف أنه دور الصندوق أيضا في الأزمات وفي أنه يكون داعم، خصوصا يعني المنشآت الصغيرة اللي تتأثر في أزمات يعني. أبنتقل أبو سلمان للقبعة الثالثة والأخيرة، قبعة المستشار في الديوان الملكي وعضو مجلس شؤون الاقتصادية والتنمية. أول شيء ودي أعرف إيش يعني مستشار في الديوان الملكي؟ وإيش طبيعة الأعمال؟ هل تداومون في الديوان ولا ما تداومون في الديوان؟ يعني إيش يعني مستشار في الديوان الملكي؟ طبعا يعني أنا أهم شيء في العمل هذا هو الاستقلالية. يكون في عندك قدرة على الإشراف على بعض المشاريع، مستقل. تستطيع أن والله تشوف مثلا فكرة معينة في أي قطاع، تقول والله أنا عندي الميكانيكية والآلية أني أرفع بفكرة
معينة للقيادة، تكون عضو كمستشار في الديوان في كل المنظومة هذه، بحيث أنك أنت تربط الأشياء في بعضها. ويعني في بعض المشاريع اللي تكون يعني مؤقتة، يعني مثلا أنا في إكسبو 2030 ولا في إكسبو دبي، ليش؟ والله موضوع فيه بعد دولي، في بعد يعني إعلامي، فأحيانا القيادة تختار أنه شخص يكون موجود في مشاريع معينة يغطي البعد الإعلامي، وأنت مستقل وبنفس الوقت لك وصول مع القيادة، ويعني تمثل الحكومة في لجان محلية أو دولية. وإيش فرق مستشار الديوان الملكي عن مستشار مجلس الوزراء؟ يعني هنا مكتب الملك الله يطول عمره، وفي إجراءات إدارية كثيرة جدا في الديوان الملكي، في كثير من الأمور يعني يمكن ذات طابع معين. مجلس الوزراء ذراع فيه تنفيذ أكثر وفيه، فيعني أنا ما أشوف الأمور وش الفرق، أشوف وش الهدف وش المطلوب. لكن أنا يعني مستشار في الديوان الملكي أعرف أني والله موجود في كذا جهة وكذا، ومثلا أنا في بورد أرامكو، مجلس إدارة أرامكو، أنا في مجلس إدارة صندوق الاستثمارات العامة. هذه كلها تعطي بعد مستقل، وأحيانا يكون الرأي أيضا فيه يعني استقلالية، ويخدم هذا كله يخدم المنظومة بشكل عام، ويعطي القرار يعني زخم أكثر. ولي العهد الله يحفظه لما يعني وجهك بالاهتمام بملف كوريا، ذكر نقطة معينة مرتبطة بأنه الجيل اللي صنع صحيح. قصة التحول الكورية عايش. بالضبط. إيش كان التوجيه وإيش علاقتك أنت بالملف الكوري؟ طبعا هذا الملف أنا كنت مسؤول عنه بشكل كامل لما كنت وزير للاقتصاد، والمرحلة هذيك كان في عندنا توجه إلى بناء شركات استراتيجية. فبناء الشركات الاستراتيجية يعني وش نبغى من الدولة هذه وهم وش يبون مننا، ونحاول نضع أهداف معينة. والحقيقة عملنا خريطة كاملة للدول 20 وغيرهم، وجدنا أن الكوريين في قرب كبير جدا بيننا وبينهم في طموح وتفكير. ومثل ما قلت قبل شوي فعلا هم بدأوا في منتصف السبعينات. انت صغير انت، بس أنا أذكر لما كنا في المدرسة كانوا اللي يبنوا حي الضباط هذا في الرياض، والطرق والوزارات الجدية برضو أتذكر هم يعني نعم. يقول والد أنهم هم اللي حفروها. صحيح. وأنا رحت السودة وأبها وطريق رائع اللي بين جبالها، هذا الكوريين هم اللي، والطائف كذلك. من أفضل ما رأيت أنا في رحلاتي إلى كوريا في المتحف الرسمي فيه، أنا أتمنى الناس إذا راحوا يروحوا له صراحة، في شيك من الحكومة السعودية هدية لكوريا أثناء أزمتهم في السبعينات، فيفتخروا فيهم. وفي تطور غير مسبوق للصناعة الكورية بالشركات الكبيرة LG، هانداي، سامسونج وغيرها. والحقيقة حتى في الاستراتيجية اللي أطلقت مؤخرا في كوريا قالوا التحول هو تكنولوجيا، فبتشوف في ال10 سنوات القادمة التكنولوجيا الكورية بتكون ذات أثر كبير. بس وش التوجيه اللي ذكره العهد لما يعني لفت نظرك للملف؟ فيوم درسنا حنا الشراكات الاستراتيجية بشكل عام وجدنا التقاطع مع دولة كوريا، ويعني القرب، وكيف ممكن حنا نستفيد من تجربتهم في التحول وفي الصناعة، وفي مع أنها دولة صغيرة على فكرة تركيا، لكن تروح تلاقي كل بيت يمكن أنا كوريا يعني لو الغرفة هذه أنا متأكد بنطلع منتج أو 2 كوري لازم. فلقينا فيه كثير من التطابق، فقال نبغى التجربة الكورية. يعني على فكرة حتى في صندوق التنمية الوطني شريكنا في الSME بانك أو المنشآت هو
الكوريان ديفلوبمنت انستيتيوت. هم مميزين في موضوع المنشآت جدا، أبدعوا. فانفتحوا هم علينا بعد يوم قلنا والله حنا كذا، وعملنا يعني موائمة كبيرة بين البلدين. فسمو سيدي الله يطول عمره يعني يهمه التجارب الثرية اللي فيها إصرار وشعب منافس بشكل كبير جدا. فكان التوجيه أنه قد ما نقدر نتعلم منهم، وبنفس الوقت كوريا من أكبر المستوردين لمنتجاتنا، لم يكن أكبر يعني في الطاقة وغيرها. مواقفهم يعني معروفة، وعلاقتنا فيهم حتى اليوم في مبتعثين كثير لكوريا في مختلف المجالات، طب وغيرها، والسعودي يدخل بدون فيزا والكوري يدخل بدون فيزا. فلقينا قبول وهم لقوا قبول، وفيه قصة نجاح، وحنا في تحول كبير جدا. فكان التوجيه انه يعني نتعلم منهم قدر المستطاع ونتعاون معهم. ما دام هذا الجيل عايش الحقوا عليهم، نتعلم منهم. والحقيقة عندنا كثير من الكوريين الآن يعمل في المملكة العربية السعودية يعني في منظومتنا. وفي زيارة تاريخية لسمو العهد الله يحفظه لكوريا واليابان، وأعتقد أنك كنت معه في هالزيارات. وش تذكر من مواقف في الطيارة ولا في الزيارة نفسها، أو أنكم طول الوقت في الطيارة نايمين؟ لا، ما في نوم مع طويل العمر. يعني أنا شفت يعني الطيارة تقلب مكتب. صحيح والله. اجتماعات ويطلب من صاحب الملف بريف يعني عن الرحلة وعن كذا، ويصير فيها الحقيقة كأنك في مجلس اقتصادي، ما انت بعيد يعني. والكوريا واليابان طبعا، غير انهم اليابان بالذات كانت هي المسؤولة عن الجي 20 في أوساكا، وبرضو العلاقة مع اليابان علاقة استراتيجية كبيرة جدا، طاقة وغيرها والصناعة، وقريبين جدا يعني منهم. فصدف إنه دولتين مهمة وفي بينهم يعني توافق كبير جدا أن تكون بنفس الرحلة. وسمو سيدي حريص على ماذا يهم المملكة، ماذا يعني المملكة، ايش تعني العلاقة هذه المملكة، كيف نقدر نجيب استثمارات هنا وهكذا. ف من أمتع. تذكر مواقف معينة خلال الرحلة يمكن مشاركتها؟ أظن في هذه الرحلة قابلت سوفت ماسايوشي ماسا سان. أي لا، قبلها. أي قبلها. بس الجي 20 يعني في أوساكا، اليابانيين في الجي 20 يعني عملوا مكان مخصص للقادة، وفيه مثل الممر كذا، وكل قائد كان عنده غرفة اجتماعات. فما شاء الله تبارك الله سمو الأمير كان يعقد اجتماعات بالبريكس. يعني تلاقي بعض القادة يستغل إنها فرصة يسول لا إحنا اجتماع، فتلاقي عندنا مثل الطابور يعني بيدخلون على سموه، يستغل كل دقيقة خلال القمة. إيه كان يعقد اجتماعات خلال القمة، مع القمة غير القادة فيها طبعا ضيوف وفيها مؤثرين وفيها رجال أعمال، فكان عنده جدول يعني مزحوم جدا، بعضها كان 3 دقائق 4 دقائق اجتماع. إيه. وكيف يتم متابعة هذه التوصيات؟ مثلا شيء يحال إليك مثلا، كيف يتابع؟ قاعد تسمع وما ينسى. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله. اي والله، ترى فلان قال كذا فلشت كذا، عرفت، قال كذا ارجعوا للمحضر. نعم يعني لا اله الا الله. ما شاء الله تبارك الله. ابو سلمان، انا ودي اختم بالترشح لمنظمة التجارة العالمية. هذه تجربة ثرية انت خضتها، وانا استاذنتك اننا نشاركها، قلت بالعكس تجربة ثرية ويمكن مشاركتها. ودي افهم طبيعة الترشح لمثل هذه الملفات من قبل القيادة أو ترشيح يعني شخصك لهذه المهمة، المتابعة والدعم خلال أداء المهمة، وما بعد إعلان النتائج كيف ردة فعل الأمير للخبر اللي أنت نقلته له. طبعا بشكل عام
المملكة العربية السعودية يعني عندها توجه أن يكون لها دور أكثر في المنظمات الدولية. ما في شك، دولة مؤثرة صحيح. واستراتيجيتنا واضحة في التواصل، وقلنا عمق العالم العربي والإسلامي، دولة في الجي 20، فلا بد أن يكون لنا تأثير ودور في المنظمات العالمية. هذه منظمات ثقيلة يعني، ولها سياسة خاصة وديناميكيات خاصة فيها. فالرئيس السابق لمنظمة التجارة العالمية هو برازيلي، هو طبعا التيرم 8 سنوات، بتكون رئيس أو دايركتور جنرال 8 سنوات. فترة واحدة 8 سنوات ولا لا 4؟ فترتين بس 4. غالبا يجدد، يعني جدد لتقريبا كل الرؤساء السابقين. في السنة السابعة استقال، ما كمل أو قدم استقالته يعني. فالمنظمة طلبت البحث أو بدأت البحث على مرشح جديد لقيادة المنظمة. طبعا فيها 164 عضو، الدول الأعضاء 164. المنظمة معنية بالتجارة بين العالم، يعني هي اللي تضع القوانين، وإذا في خلاف تجاري هي اللي تحله، فيها محكمة للخلافات التجارية ومقرها في جنيف. ولها تاريخ صراحة، كان اسمها الجات أول، وبعدين طورت إلى منظمة التجارة العالمية، وكانت مجموعة صغيرة، بعدين صار فيها اشتراك ويعرضوا عليك. يعني المملكة قاعدة تناقش سنوات إلى أن صارت عضو. لازم يقبل فيك كل الأعضاء، والمرشح اللي يقدم نفسه أو دولته تقدمه لازم يوافق عليه كل الأعضاء، لازم إجماع. لو واحد من 164 قال لا خلاص، واو، ما تصير عضو، لازم توافق عليك الجميع. فطبعا هذا نوقش في المجلس السياسي والأمني، والفرصة كانت موجودة لترشيح مرشح سعودي، أو وقع عليه الاختيار يعني لسبب ما يعني يبدو لي الخبرة المصرفية، ولها بعد تجاري كبير جدا، وأنا أغلب كل المصارف اللي عملت معها دولية يعني، واشتغلت في آسيا وفي أوروبا وفي أمريكا، وأخيرا في الشرق الأوسط وأفريقيا. والخبرة في التحول والتصميم الرؤية وتنفيذ والأشياء هذه. وأجندتهم كانت أصلا هي التحول في المنظمة. فيوم شفنا الملف وعندهم كان تحدي كبير جدا جدا، المنظمة كانت على وشك الانهيار. فهذا الأخ استقال، وكان عندهم شيء اسمه المحكمة أو الأبيلت بادي، ما يشتغل، ما يجتمع. وأمريكا والصين على خلاف معلن، وهم أكبر اقتصادين في العالم، وفيه تباعد كبير جدا. وبدأت المنظمة يعني تأخذ منحنى أنها ما عاد لها تأثير في التجارة. فسمو سيدي رأى أنه والله إحنا عندنا قصة تحولية، وعندنا أفكار لهذه المنظمة. سبقها في مجموعة 20 أن المملكة طرحت اقتراح لإعادة هيكلة منظمة التجارة العالمية، فربط، قال ترى حنا بادرنا قبل ما يستقيل الرئيس، ترى حنا مبادرين وعارفين أن في مشكلة، فغير أن مبادرين في الجي 20 وعندنا تراك لها وبنتابع، بنعطيكم مرشح. وهذه البرنامج حق المملكة العربية السعودية. فبدأت بالرحلة أنا هذه. الرحلة كانت باختصار عشان ما هي أخذت 6 شهور تقريبا. المنافسة مع كل المرشحين، وفي النهاية التنافس أصبح بين 8 مثل الدوري. كلهم صراحة ثقيلين يعني، وزير التجارة البريطاني، وزيرة المالية النيجيرية، وزيرة التجارة الكورية، وزير سابق مكسيكي لكن كان في المنظمة، وكينيا وزيرة الرياضة الكينية وهي كانت في المنظمة، ووزير المالية المالدوفي، وواحد في مصري كان يشتغل 22 سنة محامي في المنظمة. وأنا هذا النتيجة حقت من أصل كم هالثمانية؟ 164 من 40. بس مش كله مرشح يعني. يعني بس أي أحد يقدر يرشح. هم يشوفوا الأجندة
والمرشح ويقولوا أنت يس. فالثمانية هذولي أجمعت عليهم 164 دولة. نقبل الثمانية هذولي. طبعا في أمانة عامة تتواصل مع الأعضاء وتقول لهم ترى عندنا هذا المرشح فلان وكذا بيقول كذا وأجندته كذا. فبدأنا المشوار. هذه المرحلة الأولى أنك لازم تقنع دولي كلهم بأجندتك ويبدأ التصفيات. والتصفيات خروج يعني اللي ما يوافقوا عليه الأعضاء يطلع. فالحمد لله مشينا احنا مشوار طيب. لكن أنت سألتني عن متابعة سمو الأمير. كنت أرسل له يوميا تقرير الساعة 9 في الليل. يوميا 7 أيام في الأسبوع شامل، ويقراه ويسألني وش تحتاج وكذا. يعني طبعا معنا مجموعة وزراء، كان حط لي فريق وزاري فيهم وزير خارجية، الناس اللي يعني اللي ممكن تساعدنا في وفريق عمل وفريق كامبين وفريق إعلامي وميزانية، وهو بنفسه يتابع يوميا الساعة 9 يوميا بدون استثناء. يعني ما مر يوم ما أعطيناه التقرير وين وصلنا في الترشيح وكم دولة رشحت طبعا عشان نحط الناس في الصورة، هذه كانت في فترة الجائحة اللي هذه البلد وسيدي الله يحفظه مشغولين بملفات 2020 الجائحة وتحدياتها. نعم 2020. كلم شخصيا بنفسه عدد كبير جدا من القادة في العالم يدعم المرشح السعودي ويدعم الأجندة السعودية ويدعم المنظمة. ويقول لك ترى كلمت وقال لي كذا تابع يا فلان، أنت يا أبو سلمان رح سوي كذا. أنا رحت طرت للدول كثير وعملت هذا التحليل يمكن 100 مرة. أنا قلت أول رامي أقول له يعني رامي كان معي اللي من برا يحسدكم على سفرة في أحلى وقت في الفترة اللي ما حد كان يقدر يسافر. لا من جولاي إلى أكتوبر أحلى سيزن للسفر. لا ما كانت بس ما ينحسد عليها. تقعد يوم في المدينة أحيانا. يا ساتر. وطبعا كم زرتوا؟ ما تزور الدول كلها، تزور المؤثرة. يعني صح. مثلا في أوروبا زرنا براسلز اللي هي مقر الاتحاد الأوروبي، زرنا برلين، زرنا باريس اللي هي يعني مؤثرة. تعرف ألمانيا وفرنسا وبراسل وبولندا أقطاب. يعني في دول لها تأثير. يعني فكان استراتيجية عندنا وكامبين وهكذا. يعني أمريكا كم مرة وبعض الدول الآسيوية. فاللي يهم طال عمرك أنه سمو الأمير الله يطول عمره كان يتابع بشكل يومي على البروغرس. وطبعا هي ممتعة لأنك تعرف الناس والدول وداعم ومتردد وما هو داعم وتنافس وليش اللي اختار الإنجليزي ما اختارك، وليش الأوروبيين قالوا كذا، وين الثغر. فهي غير أنه في مرشح في المنصب، هي عالم ثري من المعلومات متنوع صراحة. أنا يوم خلصت عملت الفيدباك 100 صفحة. كل شيء مرينا فيه، والآن إن شاء الله يستفيدوا منه في إكسبو وغير إكسبو إن شاء الله. أي مرشح لأي منظمة يبي يقرأ يشوف وليش وكيف اللوبينج يصير ومعلومات. بس هذه قصة هالملف شلون تسوى؟ ليش تسوى؟ الملف طال عمرك إحنا عمل مؤسساتي. هي المرشح مواطن سعودي. لا هي مربوطة لما أنت نقلت الخبر لسمو العهد ولا؟ نعم. أي. فيوم وصلنا للمرحلة النهائية كان يعني عندنا الحمد لله عدد كبير من الأصوات، لكن المنظمة كانت متجهة إلى أنها تعين امرأة من أفريقيا. هم حاسمين الخيارات. لكن حنا يعني رحنا وعندنا أجندة قوية ووصلنا الرسالة وكان في وفزتوا المرحلة الأولى ولا؟ فزنا المرحلة الأولى الحمد لله. وصلتوا لآخر 5. آخر 5. لكن يعني هذا هدف. تعرف يعني الأوروبيين بالذات كانوا يبغوا امرأة من أفريقيا. هذه أجندات سياسية يعني. وكان في لقاءات كثير مع الأوروبيين يقولوا حنا قاعدين نشوف اللي تقوله أو يقول المرشح السعودي رائع يعني، لكن حنا نبغى امرأة أفريقية. فدخلت هذه الزون. وأنا صراحة قلت لسمو سيدي ترى يا طويل العمر كذا فرصنا. قال لي قاتل للنهاية. النهاية يعني إلى النهاية. وفعلا الحمد لله ومدعوم أنا يعني معي
معي الفرق اللي قلت لك، ومعي يعني دعم سياسي ودعم. ولما تلقيت الخبر كيف نقلته لولي العهد؟ بعد 3 دقائق أول شخص كلمته سمو قطع عمرك النتيجة طلعت، وهم مثل ما يعني حنا متوقعين، لكن إن شاء الله رايتنا بيضة إن وصلنا رسالة، وإن المملكة يعني إن شاء الله عندها يعني قدرات ومرشحين، ومتهمنا المنظمة ويهمنا النظام العالمي بشكل كبير. وقابلنا مئات من الرؤساء ووزراء الخارجية، وأصبحت المملكة عندها يعني على الأقل قصة ورسالة. فرد علي قال لي بما معناه يعني بيض الله وجهك، وعلى طول قال وترجع الآن لعملك. اي والله ما في وقت والله، يعني بيض الله وجهك وترجع الآن لعملك يعني. وفعلا أنا ركبت طيارة، كنت في جنيف، تلقيت الخبر، رجعت داومت في الديوان ثاني يوم والحمد لله. والكتيب وطبعا هذا عمل مؤسساتي، إن تجربة بالثراء هذا بالحجم. هو اللي قال لكم توثقوها؟ نعم، قال وثق كل شيء، وش قال وش عمل فلان ودولة، كل دولة وبريف، وين لقينا فيه والله مثلا نجاح، وين لقينا فيه ثغرة. يعني مثلا دول الكاريبيان 21 دولة، لا 21 صوت. دول الكاريبيان يعني حنا نحترمهم بس ما بيننا جسور، لكن صح. 21 صوت. فيعني هذه من الدروس إنه والله لازم في نوع من الاهتمام في مثل هذا مثال بسيط على فطلعتوا بهال100 صفحة. اي نعم، ولا انا شاركها انا واي ترشيح يعني تصلون فيني واعطيهم رايي. الاكسبو 2030 نفس الشيء، نفس الشيء. هذا بيكون يعني جزء من خبرتنا في المنظمة، وكيف ممكن يعني العمل المؤسساتي يساعد في الوصول ان شاء الله الى الهدف. انا مستمتع ابو سلمان، وبختم بالسؤال الاخير حفاظا لوقتك. أنت اليوم مريت بمطبخ صناعة القرار وولاية الرؤية والتحول الوطني، وأهم النقاشات الصعبة اللي تدور داخلها. لو اليوم بقول لك أنه في مجموعة من المتابعين سواء مواطنين أو مقيمين لسه ما هم متفائلين باللي قاعد يصير، عقولهم مرتبطة بس بألم الإصلاحات اللي عشناه في البدايات، سواء كأفراد أو سواء كمنشآت صغيرة أو كقطاع خاص أو غيرهم. كيف ممكن بالاطلاع اللي أنت اطلعته وغيرك يمكن ما اطلع عليه تنقل التفاؤل والأمل لهالشريحة؟ وش تقول لهم عشان يتفائلون بالقادم من هذه الرحلة؟ والله أنا يعني خبرتي في القطاع الخاص وأفهم كثير جدا وش يعني تغيير، والتغيير ليس سهل. ما في شيء تقول تغيير سهل في على أي نطاق وعلى أي مستوى. تغيير صعب، ليس بسيط. لكن حنا نقول أن المملكة العربية السعودية فيها طاقة كامنة، وفيها فرصة كبيرة جدا، وفيها يعني كثير من المعطيات اللي تخليها دولة متينة مستدامة، لها صوت ولها قوة معتمدة على نفسها في كل شيء. هذه أهداف قوية جدا لا يمكن تأتي بسهولة، تحتاج إلى شوية صبر، وتحتاج إلى شوية تفاؤل، وتحتاج إلى شوية عمل، وتحتاج إلى شوية تواصل. فأنا طال عمرك يعني سعدت اليوم أني أسولف معك شوي. أتمنى لو 1% بعض هذا التفاؤل يعني يكون موجود، لكن الباب مفتوح، والمسؤول دائما يعني متواجد للإجابة على الأسئلة. في عندنا كثير ما يدعو للتفاؤل. الطاقة البشرية واحدة منها. مجتمع يعني ما شاء الله مقتدر. عندنا شباب وشابات بدوا يشيلوا العلم ويقولوا حنا يعني مسؤولين. قيادة يعني عندها تركيز عالي جدا على ما يعني يهم يعني ينجز، وأدلة. أنا أتمنى أن الناس أيضا يعني على ما قال انظر حولك يعني. وحنا نحاول يعني الكمال لله، لكن هي يعني لازم الجميع يشارك. القطاع الخاص لازم يشارك، والحكومة تعطي، والمستثمر يعني يشارك، والمواطن يشارك.
فحنا في السفينة هذه مع بعض. لكن أنا على ثقة 1000% إنه كل ما مريت فيه وكل المواقف وكل ما رأيت وقريت ويعني تعاملت معه يقول المواطن والوطن المملكة العربية السعودية وبنسويها. فأنت متفائل بالقادم الأيام؟ جدا جدا يعني بإذن الله تعالى. بالعكس ممتنين لهالفرصة. شكرا أبو سلمان، شرفتنا ونورتنا. الله يحفظك. الله يبارك فيك. شكرا أصدقاء سقراط، والشكر موصول أيضا لفريق العمل، وأخص منهم من الإعداد والإنتاج فهد القصير، من التصوير ياسر الغانم، من هندسة الصوت محمد الحسن، ومن التحرير عدي عيسى، وإشراف عام ريهام الزعيبي. شكرا للراعي الرسمي مصرف الراجحي. هذا سقراط، أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع.